سلام شباب، كيف الحال؟ طبعا أنا اليوم بدي أحكي عن الشخص اللي تنبأ بسعر البتكوين اللي حيكون بعام 2020. هذا المقال اللي أنا أخده هو مأخوذ بشهر 3 2019، اللي كتبه شخص يدعى بلان بي. تمام، هلا بنحكي تفاصيل أكثر. المهم الخلاصة إنه هو تنبأ إنه بشهر بعد الانقسام اللي راح يصير بعام 2020 البتكوين راح توصل قيمته ل50,000 دولار عند هي النقطة. تمام، لاحظ كان البتكوين بال2019 يعني يترنح حوالين ال10,000 دولار، وإذا رجعنا بالضبط بال2019 بوقت ما كتب المقال كان بشهر 3 كان سعر البتكوين بال4,000 دولار هون، وال11,000 دولار خلال سنة 2019. هو تنبأ بسنة 2020 البتكوين حيلامس ال55,000. طبعا هو من وين جاب هذا الكلام؟ هو شخص مثل ما جوجل بيحكي لنا انه هذا الشخص عبارة عن مستثمر مؤسسي من جنسية هولندية، عنده خلفية محاسبية بالمحاسبة الكمية والقانونية. تمام، هو اللي اخترع شيء اسمه ستوك تو فلو موديل للبيتكوين. طبعا الستوك تو فلو مو هو اللي اخترعه، وانما هو اللي طبقه على معدن او على عملة عفوا البيتكوين. هو هذا يطبق على معادن الذهب والفضة، وكتب مقال. هي الارتيكل اللي راح انا ارجع لكم، اللي راح احط الرابط تبعها. هي كتبها ب 22/3/2019. بحكي لك انا طبقت المعادلات اللي تطبق على الذهب والفضة، وطلع معي انه البيتكوين حيكون هيك سعره. خلاصة يعني المفتاح الاساسي للفلسفة اللي هو انطلق منها، عم بيقول انه معدن مثلا مثل معدن الذهب، الستوك تو فلو تبعه يعني قديش ينتج منه سنويا بمقابل قديش نحن عنا منه، وقديش بدنا كم سنة حتى نوصل للكمية اللي انتجناها طول العمر. تمام، فبحكي لك انه بالسنة بينتج الذهب 3000 طن، وعندنا حاليا 185 ألف طن. تمام، حتى نقدر نحن ندوبل هي الكمية 185 ألف طن بدنا 62 سنة. هي خلاصة الكلام. يعني نحن عن معكوس 62%، 62 سنة عفوا، اللي هو الستوك تو فلو. إذا عكستها بيطلع معك شيء اسمه اللي هو سبلاي جروث ريت، معدل النمو، معدل نمو العرض. تمام، فهو لما تطلع انت معدل نمو العرض اللي هو 1.6%، فهذا بيحكي لك انه انت مهما نزل على السوق من الذهب حيضل عليه طلب كبير، فبالتالي حيضل يحافظ على قيمته العالية. وكل ما كان الستوك تو فلو تبعه الرقم اعلى، معناته كل ما كان هذا المعدن اندر وصعب بالحصول عليه، وبالتالي هذا بيرفع من قيمته السوقية. فلاحظ انت هون القيمة السوقية للذهب لانه عنده اعلى قيمه ستوك تو فلو. هلا هو حسب القيمه للبيتكوين لقاها هي قيمه ما بين الذهب والفضه. هذا الكلام بال 2019 لقاها قيمه ما بين الذهب والفضه تماما، وبناء عليه راح هو طبق معادلات احصائيه، اخذ نقطه مرجعيه الذهب واخذ نقطه مرجعيه الفضه، وطبق المعادلات الاحصائيه عليهم، وطلع معه هذا الرسم البياني. تمام، هي طبق هون، حط الذهب اللي هو تقريبا 66 الستوك تو فلو تبعه، حط الفضة هون اللي هو تقريبا 22. تمام، ورسم يعني رسم قديش حجم السوق خلال مع نسبة الستوك تو فلو. طبعا هذا البيتكوين الارقام هي النقاط هي الصغيرة، هي نقطة، هي هذا اسعار البيتكوين خلال الفترات الماضية. تمام، فهو مشان هيك بعد ما طبق معادلاته الإحصائية استنتج إنه سلوك البيتكوين مع الذهب مع الفضة عم يمشي بهذا الشكل، وبالتالي إذا حطينا ب 2020 حنلاقي إنه سعر البيتكوين وصل لل 55,000. تمام، طيب هلا هو رد عمل أبديت على هذا المقال وطلع موديل جديد اسمه، سماه ستوك تو فلو كروس أسيت. طبعا بيرمز له، هذاك كان يرمز له S2F، هذا صار يرمز له S2FX. تمام، شو الشيء اللي ضافه على هذا الموديل؟ طبعا انا بس اذكركم انه كتبه ب 27/4/2020. تمام، شو عم بيقول انه يعني الاصل بمر بحالات، يعني مثل بمر بمايلستون، او بمر
بنقاط مهمة بتاريخه، هي كمان بتساعد على التغيير بأسعاره. مثلا البتكوين هو شو بيقول لك؟ إنه أول نقطة مر فيها إنه لما ساتوشي ناكاموتو كتب بالوايت بيبر تبعه، هذا الطور الأول. الطور الثاني لما تم استخدامه كمدفوعات كان سعر البتكوين الوحدة $1. الطور الثالث لما صار يعتبروه هو الذهب الإلكتروني، بعد الانقسام الأول صار حبة البتكوين تساوي أونصة ذهب. تمام. الطور الرابع إنه صار يستخدم كأصول مالية بعد الانقسام الثاني. تمام. ودلل عليها انه هو مثلا صار يعني يتم تداوله بشكل قانوني باليابان واستراليا، وتم طرحه بالاسواق الماليه. تمام. بالفيوتشر ماركت. فهو ضاف هدول العوامل للدراسه تبعه مشان يقدر يتنبأ بسعر بيتكوين اعلى واعلى. وبالاضافه الى انه غير انه ضاف هدول العوامل، حكى انه هي المعادله بالنهايه، انا راح انزلكم على المعادله. طبعا هون حاطيك حجم السوق بكل طور. هون كان بيقول لك حجم السوق للبيتكوين لما اول ما طلع البروف اوف كونسبت تبعه 1 مليون، بعدين 58 مليون، بعدين 5.6 مليار، وبال 2017 لما انضاف للاسواق الماليه صار قيمه السوق 114 مليار. طبعا هلا قيمه السوق البيتكوين يعني تريليون وشوي. تمام. طيب خلينا هو عم يتابع كمان باستناده ايضا للفضه والذهب. عم بيقول الستوك تو فلو تبع الفضة والذهب، تبع الفضة 33 والذهب صار 58.3. تمام. الذهب قيمة السوق تبعه تقريبا 10 تريليون، الفضة قيمة السوق تبعه 561 مليار، يعني نص تريليون. إذا جمعنا كل هالأرقام مع بعض ويسوي هو معادلاته، طلع بمعادلة نهائية بحكي لك حجم السوق إذا طبقته على الفضة ولا الذهب ولا البيتكوين بيطلع معك باستخدام هي المعادلة، بتطبقها بيطلع معك الشيء اللي انت الرقم اللي بدك تتنبأ فيه لهذا الأصل. فمثلا البيتكوين إذا طبقت هي المعادلة، طبعا هذا 56 هو الستوك تو فلو تبع البيتكوين بعد الانقسام اللي صار ب 2020 24. الستوك تو فلو تبعه صار 56. فبحكي لك حجم السوق المتوقع هو 5.5 تريليون، وبالتالي بنعكس سعر الحبة ل 288 ألف دولار. تمام. على اعتبار نحن استخرجنا 19 مليون من البيتكوين. طبعا هذا السعر اللي هو ما بين دورة الانقسام ما بين 2020 و2024، بينما يعني بالموديل الأولاني هو تنبأ أنه سعره 55 ألف حيكون. تمام. فهو هلا طور عليه وقال انه هذا بيزبط اذا بدك ترجع فيه تاريخيا لورا، اذا بتطبقوا على 3 معادن او على عفوا على الفضه والذهب وعلى البيتكوين، حيكون عم يعطيك هاي المعادله، هي عم تعطيك الجواب الصحيح. مشان هيك هو يعني طور هذا الموديل، وعم نستنى نحن هل بالفعل كلامه حيكون صحيح. شو بتتوقعوا انتم؟ هذا الزلمه حيكون تحليله صحيح ولا نحن عم نعيش بأوهام؟ هذا كل شيء اللي بصراحة لازم أشارككم فيه عن نظرية بلان بي. الله يعطيكم ألف عافية.